السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم باترون لعمل وردة زي ما احنا شايفين. ممكن نعمل بالوردة دي حاجات كتير جدا. ممكن نعمل منها مفرش ترابيزة للصالون، ممكن نعمل منها مفرش سفرة، ممكن نعمل منها ستارة. الوحدة دي ممكن لما نجمع أكتر من وحدة ونشبكهم في بعض بتكون معايا شكل جميل جدا. زي ما اتفقنا تعملي منها مفرش سفرة، تعملي منها ستارة، تعملي منها مفرش للصالون. تكون وحدة واحدة بس كده تحطيها كقاعدة للأطباق أو للكوبايات. ممكن تشتغلي منها أكتر من شكل. الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها إن شاء الله تكون سهلة عليكم. هنبدأ نشرحها مع بعض. الوحدة بتاعتنا بتكون مكونة في البداية زي ما احنا شايفين من 11 سلسلة. الشكل اللي هو الدائري المفرغ ده اهو، الشكل الدائري أو شكل البيضاوي بس فارغ من جوه، دي سلسلة. نشوف مع بعض. دي كده أول واحدة اهي كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد ما خلصنا السلاسل بتاعتنا بنقفلهم طبعا بغرزة منزلقة هنا، وبعد كده برتفع سلسلة وبشتغل فوق كل غرزة سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. يعني فوق ال11 سلسلة دول هشتغل 15 غرزة حشو. الشكل اللي هو عامل كده حرف الاكس او زائد، يعني علامة الفي او الزائد بتكون غرزة حشو. الشكل ده في او زائد، دي غرزة الحشو. اشتغلنا فوق ال11 سلسلة 15 غرزة حشو. بعد كده ارتفعت ارتفعت اهو، قفلت بمنزلقة هنا. غرزة المنزلقة اللي هي الدائرة بس المظللة، نفس الشكل اللي فوق ده ممكن تجيلك دائرة كده او شكل بيضاوي بس مظللة من الداخل، يعني مش فارغة. المفرغة دي سلسلة، اما دي غرزة. ايه تاني هيقابلني؟ طيب ارتفعنا 3 سلسلة وبعديهم كمان 2 سلسلة، يعني 5 سلسلة ارتفاع. فوت من تحت غرزة حشو، وفي تاني غرزة اشتغل الغرزة دي اهي اللي هي ايه يا رندا؟ الشكل ده بتكون شرطة ونازل منها واحد وعليها لفة مايلة او حرف التي وعليه لفة مايلة، دي غرزة عمود بلف. ارتفاعها كام سلسلة؟ 3 سلسلة للارتفاع. ده ارتفاع الغرزة دي. بعديها 2 سلسلة وعمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، ومن تحت بفوت غرزة حشو واشتغل في التانية. هيكون عندي كام بقى؟ الثلاث سلاسل دول هعتبرهم عمود، وكده 2 3 4 5 6 7 8. هيبقى عندي 8 عمود بلفة ما بينهم كل واحدة فيهم 2 سلسلة. هرجع فوق طبعا هنا بقى في البمنزلقة، ارتفع 1 2 3 4 5 6 6. طب 6 سلاسل دول وهنا اشتغلت ايه؟ دي كده حرف التي وعليه كام لفة؟ 1 2 3 4. يبقى دي غرزة اللي هي الشرطة ونازل منها واحد وعليها كام لفة بقى؟ 1 2 3 4. حد فيكم يعرف يقولي قبل ما اقول ايه هي الغرزة دي؟ غرزة عمود طبعا بس مش بلفة ولا 2 ولا 3، ده عمود ب4 لفات، ب4 لفة. ارتفاع السلاسل بتاعته كام؟ 6 سلسلة. بعديها اشتغلنا 1 2، يبقى احنا كده ارتفعنا 6 سلسلة واعتبرناها عمود ب4 لفات. بعديها 3 عمود ب4 لفات في الفراغ دوت اللي هو الفراغ اللي فوق السلسلتين ده. بعديهم هنشتغل قد ايه؟ 1 2 3 4 5 6 7 سلسلة. 7 سلسلة واروح فوق الفراغ دوت واشتغل كام؟ 4 عمود ب4 لفات. تاني 1 2 3 4 5 6 7 سلسلة واروح فوق الفراغ واشتغل عمود أربعة عمود ب4 لفات زي ما احنا شايفين. طيب وهكرر طبعا لغاية ما اخلص ال8 ضلوع بتوع الوردة بتاعتي. في النهاية بنقفل طبعا هنا بمنزلقة في المكان طبعا اللي انا ارتفعت بيه. بعد كده همشي بمنزلقة هنا وهمشي بمنزلقة هنا، وبعد كده هرتفع سلسلة ومن نفس المكان اللي انا فيه هروح للفراغ دوت اللي فيه السلاسل. هشتغل ادي 1 2 3 4 5 6 6 عمود بلفة، يعني فوق كل سلسلة من ال3 دول عندي طبعا 1 2 3 4
5 6 7. في التلاتة اللي على اليمين بشتغل فوق كل سلسلة 2 عمود بلفة، وبعديهم بشتغل سلسلتين، وارجع في الثلاث سلاسل دول بردك بشتغل فوق كل واحدة فيهم 2 عمود بلفة. وبعد ما بخلص الأعمدة بتاعتي بروح وسط هنا الأعمدة اللي هي الأربعة اللي هو عمود ب4 لفات بشغل غرزة حشو، وبكمل على الأساس ده زي ما احنا شايفين. فوق الثلاث سلاسل بروح للمكان التاني على طول بدون أي سلاسل، بروح للثلاث سلاسل دول بشتغل فوق كل سلسلة 2 عمود بلفة. بعد كده مسافة أو الفراغ دوت سلسلتين، واروح للثلاث سلاسل أشتغل 6 عمود بلفة، يعني كل واحدة فيهم فوقيها 2 عمود بلفة. وبعد كده بروح اقفل غرزة حشو في المكان اللي في المنتصف ده ما بين الاربع اعمدة. بكمل طبعا ضلوع الوردة بتاعتي كلها بنفس الطريقة. يلا نقول بسم الله ونبدأ الوردة بتاعتنا بقى عملي. دلوقتي مطلوب مني ان احنا نشتغل 11 سلسلة. عشان تعملي سلسلة بسيب مسافة من الخيط والف الخيط بتاعي بالشكل دوت حلقة على الهوا. هدخل في الحلقة الف الخيط واخرج منها واشد طرف الخيط بتاعي بقفل عقدة بداية. طيب عايزين نعمل 11 سلسلة. معايا حلقة الف الخيط على الابرة واخرج منها، يبقى معايا سلسلة ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. في اول سلسلة زي ما احنا شايفين بدخل في الضلع الخلفي منها والف الخيط على الابرة واخرج منها، ومن الحلقة اللي على الابرة كده قفلت الدايرة بتاعتي زي ما احنا شايفين. طيب داخل الدايرة دي انا مش هشتغل بقى على السلاسل نفسها، هشتغل في الدايرة نفسها يكون اسهل. هشتغل 15 غرزة حشو. طيب يا رندا عشان نشتغل غرزة حشو ارتفاع غرزة الحشو كام؟ ما كتبتوش فوق. 1 سلسلة ده ارتفاع، يعني هرتفع سلسلة ومن نفس المكان اللي انا فيه هشتغل داخل الدايرة دي او الفراغ بتاعي 15 غرزة حشو. غرزة الحشو بنشتغلها ازاي؟ بيكون معايا حلقة بدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه الف الخيط واخرج، اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم كده. ادي 1 2 3 4. جايبة الخيط اللي بدأت بيه في حرف في ظهر الشغل بتاعي اهو عشان كمان اشتغل عليه هو كمان. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده بعد ما عملت 15 غرزة حشو زي ما احنا شايفين اهو، في نهاية الغرز بتاعتي بقفل في السلسلة اللي ارتفعت بيها بغرزة منزلقة بالشكل ده. بعد كده برتفع كام؟ 5 سلسلة. ادي 1 2 3، وهما طبعا الثلاث سلاسل الاولانيين ارتفاع غرزة عمود بلفة. 4 5 دول المسافة ما بين كل عمود والتاني. هنفوت من تحت غرزة حشو واشتغل في التانية. هلف الخيط على الابرة وادخل في غرزة الحشو في حرف الفي طبعا، والف الخيط واخرج واشغل غرزة عمود بلف كده. مسافة بعديها سلسلتين 1 2. هلف الخيط على الابرة طبعا عشان نشغل غرزة عمود بلفة بيكون معايا حلقة، بلف الخيط على الابرة بتبقى حلقتين. هفوت طبعا الغرزة دي واروح اشتغل في الغرزة اللي بعدها دي كده. الغرزة انا اشتغلت هنا افوت دي اهي واروح للي بعدها واشتغل غرزة عمود بلف سلسلتين معايا حلقة. الف الخيط على الابرة بقى حلقتين. هروح للفراغ اللي هشتغل فيه هدخل فيه والف الخيط واخرج، اصبح معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج من حلقتين، اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج من حلقتين كده. بكون عملت غرزة العمود بلفة وبكمل بقى سلسلتين وبروح اشتغل عمود بلفة في الفراغ اللي تاني، يعني بسيب الفراغ ده واشتغل في الفراغ ده وهكذا لغاية ما اخلص الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت كل الاعمدة بلفة، وكمان اخر عمود عملت بعد منه سلسلتين مسافة. هروح لثالث سلسلة انا ارتفعت بيها وهدخل فيها وهقفل بغرزة منزلقة
بالشكل دوت. بعد كده هنعمل ايه؟ انا دلوقتي فوق الفراغ اهو، هرتفع بعد ما قفلت بمنزلقة هنا، هنرتفع كام؟ 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. دلوقتي عايزين نشتغل 3 عمود ب4 لفة، لان دوت اول عمود فيهم اللي هو الارتفاع بنعتبره عمود بلفة. طيب 4 لفة، انا بيبقى معايا حلقة على الابرة، هلف 1 2 3 4، كده معايا 4 لفات، واللفة الاساسية يبقوا 5. بس طبعا انا لفيت كام لفة؟ 4 مرات. هدخل في الفراغ دوت، هنشتغل اول عمود ب4 لفة، هلف الخيط واخرج، بقى معايا كام لفة؟ دي 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط واخرج بين حلقتين، ادي 1 2، اصبح كام؟ 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ادي 1 2، بقى معايا 4. هلف الخيط واخرج من 2، ادي 1 2، بقى معايا 3. الف الخيط واخرج من 2، بقى معايا 2. الف الخيط واخرج من 2، يبقى كده خلصنا العمود ب4 لفة بتاعنا. تاني بشتغل كمان عمودين ب4 لفة، معايا حلقة وهلف 4 لفات. طالما هو عايز مني عمود ب4 لفات، يبقى الف 1 2 3 4. ندخل في المكان اللي هنشتغل فيه، نلف الخيط ونخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، ادي تاني مرة. الف الخيط واخرج من حلقتين، دي تالت مرة. الف الخيط واخرج من حلقتين، رابع مرة. الف الخيط واخرج من حلقتين، كده 5 مرات. زي ما احنا شايفين العمود بكام لفة؟ ادي 1 2 3 4. عدد اللفات بيكون واضح عندي على العمود اهو، 1 2 3 4 اللفات بتاعتي. فاضلي كمان عمود ب4 لفات، 1 2 3 4، وادخل اشتغل 1 2 3 4 5. كده عملت العمود ب4 لفات. طيب بعد العمود ب4 لفات بعمل ايه؟ 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7، والف الخيط 1 2 3 4، واروح في الفراغ اللي بعده دوت واشتغل كام؟ 4 عمود ب4 لفات. هكمل في كل فراغ 4 عمود ب4 لفات، وبعديهم 7 سلسلة، وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلصت كل الضلوع ال8 للوردة بتاعتي، واشتغلت بعديهم كمان 7 سلسلة. هروح في اخر سلسلة طبعا 1 2 3 4 5 6، في سادس سلسلة اشتغلناها، وهقفل بغرزة منزلقة. الباترون بيقول لي امشي كمان ب2 منزلقة على ال2 عمود دول، لغاية طبعا ما يجي للمكان اللي في المنتصف ده اهو. وبعد كده ارتفع سلسلة اللي هو مكان بنشغل فيه غرزة حشو، وبروح اشتغل على ال3 سلسلة الاولانيين 6 عمود بلفة، وبعديهم سلسلتين، وبروح اشتغل كمان 6 عمود بلفة على ال3 سلاسل الباقيين، والسلسلة السابعة طبعا ما بشغلش عليها حاجة. هلف الخيط على الابرة وهروح للفراغ على طول. لو حابين تشتغلوا على السلاسل اوكي، حابين تشتغلوا على الفراغ، انا بفضل دايما اشتغل على الفراغ على فكرة. هنشتغل 6 عمود بلفة، ادي 1 2 3 4 5 6. بعد ال6 هنشتغل سلسلتين، 1 2، وارجع تاني هشتغل على بقية السلاسل 6 عمود بلفة. هلف الخيط على الابرة وادخل في نفس السلاسل بتاعتي دي الفراغ ده اهو، ادي 1 2 3 4 5 6. اصبح الفراغ بتاعي اهو زي ما احنا شايفينه. طيب هتروحي فين بعد كده يا رندا؟ هفوت المكان ده وهاجي في الفراغ ده اللي فوق اللي ما بين العمودين اهو، هدخل واشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهي. بتتكون معايا ورقة الوردة، بتكون دي طبعا بدايتها واللفة بتاعتها اهي، وبتنزل بترجع تاني كده. طيب تاني بنعمل ايه؟ هلف الخيط على الابرة واروح للفراغ التاني المكون من 7 عمود بلفة، هشتغل 6 سوري من 7 سلسلة، هشتغل 6 عمود بلفة. دي 1 2
3 4 5 6. بعد الستة بشتغل سلسلتين، ارجع تاني في نفس الفراغ اشتغل 6 عمود بلفة كمان. 1 2 3 4 5 6. مباشرة بروح للفراغ اللي في النص ده اهو، بدخل واقفل غرزة حشو وبكمل على كل الفراغات اللي قصادي بنفس الطريقة اهي. بكمل بقى على كل الفراغات دي بنفس الطريقة، 6 عمود بلفة، سلسلتين 6 عمود بلفة، وهكذا. وبقفل بحشو في المنتصف هنا ما بين الأربعة عمود بلفة دول. هكمل الوردة بتاعتي بنفس الطريقة وهرجع لكم لما اخلص. بالشكل ده نكون خلاص خلصنا اخر ورقة عندنا اهي. بروح طبعا في المكان ده اللي انا ارتفعت منه سلسلة وبقفل بغرزة منزلقة، لان احنا طبعا مش هنعمل غرزة حشو لان احنا عاملين في البداية ارتفاع السلسلة. بالشكل ده بتكون الوحدة بتاعتي او المفرش بتاعي. بنشبك لو حابة طبعا ان انت تعملي اكتر من وحدة وتشبكيهم في بعض، بتشبكي كل وحدتين في طبعا الوحدتين اللي قصادهم في الوردة التانية. يعني بنشبك في 4 جوانب، كل وحدتين بعتبرهم جانب، يعني هنا جانب هنا جانب هنا جانب هنا جانب. بنشبك فيها 4 وردات، وردة من هنا ووردة من هنا ووردة من هنا ووردة من هنا. دي كانت وحدتي النهاردة وكان الباترون بتاعي النهاردة، وشرحنا فيه كمان غرزة جديدة اللي هي غرزة العمود ب4 لفات وازاي نشتغلها عملي. اتمنى النهاردة الفكرة بتاعتي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي.